كل يوم بنشوفها بنشتري بيها، بس عمرك فكرت مين اللي مرسوم على الفلوس اللي في جيبك؟ ورا كل ورقة حكاية، ورا كل تصميم تاريخ. نبدأ بالربع جنيه. أنا عارفة إنه بيختفي خلاص، بس حبيت أقول لكم اللي عليه. ده جامع السيدة عائشة، موجود في القاهرة، ويعتبر من الأماكن اللي ليها طابع ديني وتاريخي، وتسمى على اسم السيدة عائشة بنت الإمام جعفر الصادق، وهي من نسل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. المقام بتاعها موجود من زمان، لكن المسجد نفسه اتجدد أكتر من مرة. والناحية التانية فيها نسر اللي في علم مصر. ده نسر صلاح الدين، وده رمز للقوة والعزة والانتصار. أخدته مصر رمز وطني من وقت ثورة 52. وهندخل على النص جنيه، هنلاقي فيه الجامع الأزهر. ده واحد من أقدم وأشهر الجوامع في مصر والعالم الإسلامي، تأسس سنة 970 في عهد الدولة الفاطمية، وبقى مش بس جامع للصلاة، لكن كمان جامعة دينية وعلمية اتعلم فيها آلاف العلماء. الناحية التانية هنلاقي رمسيس الثاني، كان من ملوك الأسرة 19 وتلقب برمسيس الأعظم، وحكم مصر لأكتر من 60 سنة. كان قائد عسكري وخاض معارك زي معركة قادش، وبنى معابد ضخمة زي معبد أبو سمبل. في النص جنيه الكوين هنلاقي عليه كليوباترا السبعة، ودي آخر ملوك الدولة البطلمية في مصر. كليوباترا كانت مشهورة بتحالفها السياسي مع يوليوس قيصر ومارك أنطونيو، وكانت دايما بتحاول تحافظ على استقلال مصر. دي واحدة من أقوى وأذكى السيدات اللي حكموا مصر. وفي الجنيه هنلاقي مسجد السلطان قايتباي، اللي بناه السلطان الأشرف قايتباي، أحد سلاطين المماليك البرجية. مكانه في منطقة الجبانة الشرقية في مقابر المماليك، وده من أجمل المساجد اللي اتبنت في العصر المملوكي. اتبنى حوالي 1474 ميلاديا. والناحية التانية هنلاقي معبد أبو سمبل، ده في جنوب مصر قريب من أسوان، واللي بناه رمسيس الثاني في القرن ال13. وانا عامة حكي حكايته كلها في فيديو ومصورة المعبد بالكامل، هتلاقي الفيديو في صندوق الوصف. وهنا الجنيه الكوين هنلاقي عليه قناع توت عنخ آمون، ده فرعون شاب من الأسرة 18 مات في سن صغير. القناع ده مصنوع من الذهب ومرصع بالأحجار الكريمة، وده من أشهر القطع الفرعونية في العالم. ويلا بينا ندخل على 5 جنيه. عليها مسجد أحمد ابن طولون، وده أقدم مسجد قائم في مصر على حالته من أيام ما اتبنى، وكمان ده واحد من أكبر المساجد في القاهرة من حيث المساحة. اتبنى في القرن التاسع على يد أحمد ابن طولون، مؤسس الدولة الطولونية. المسجد معروف بمأذنته الحلزونية اللي مش شبه أي مأذنة تانية في مصر، ويعتبر تحفة معمارية إسلامية. والناحية التانية بنشوف نقش بيرمز لإله حابي إله النيل عند الفراعنة، وكان دايما بيتصور وهو بيقدم خيرات النيل زي الزرع والفاكهة لأهل مصر، علشان هو رمز الرخاء والخير. وهنا في عشرتين، واحدة قديمة وواحدة جديدة. تعالوا نتكلم على القديمة الأول. هنلاقي عليها مسجد الرفاعي، موجود في منطقة القلعة في القاهرة جنب جامع السلطان حسن، اتبنى في القرن ال19. بيجمع بين الطراز الإسلامي المملوكي واللمسات العثمانية، وكان الغرض منه إنه يكون مدفن ملكي. هتلاقوا فيه مقبرتين للشيخ علي أبي شباك ويحيى الأنصاري. والناحية التانية هنلاقي الملك خفرع، هو من الأسرة الرابعة ولقبه فرعون مصر، وبنى تاني أكبر هرم في الجيزة وهو ابن الملك خوفو. وندخل على 10 جنيه الجديدة، هنلاقي عليها مسجد الفتاح العليم، موجود في مدخل العاصمة الإدارية الجديدة على الطريق الدائري. افتتح في 6 يناير 2019 في نفس توقيت افتتاح كاتدرائية ميلاد المسيح، وهي أكبر كاتدرائية في الشرق الأوسط وموجودة في نفس المكان. الناحية التانية هنلاقي حتشبسوت ومكتبة اسكندرية والأهرامات. واستنوا الجزء التاني من الفلوس، وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب.